من بعد ما شفنا لو تريتمون نتاع لي برودوي ديال هاد لا سوسيتي غاردن تول اس ا، نشوفو لو تريتمون نتاع لي شارج اللي كانوا في لو كونت دو برودوي اي شارج نتاعها. نبداو باول اليمون اللي كان عندنا، قالوا لنا اشا ا كريدي دار لو دو ماتيير بروميير 45000 dirhams hors taxe. La facture a été comptabilisée, mais à la clôture de l'exercice, la société n'a reçu que la moitié du lot. يعني أن la société Garden Tool SA شرات واحد لو دو ماتيير بروميير اللي القيمة نتاعو 45000 درهم أوغ تاكس. لا فاكتور دارت لها لا كونتابيليزاسيون، يعني منين جات دير لا كونتابيليتي نتاعها دارت اشا دو ماتيير بروميير وحسبت لو مونطون توتال اللي هو 45000 درهم. ولكن في لا فان نتاع ليكزارسيس كونطابل، يعني في لا كلوتشور ديال ليكزارسيس كونطابل، لا سوسيتي منين جات دارت لانفونتير نتاعها عرفت بلا ما داك لولو اللي حسباتو كامل على ليكزارسيس ما وصلهاش غير النص نتاعو، يعني النص الباقي غادي يوصلها حتى ليكزارسيس اللي جاني حتى العام الجاي. دونك لو تريتمون اللي خصنا نديرو هنايا، هاد لو تريتمون ديجا خصو يكون حتى في لا كونتابيليتي باش نحترمو لو برينسيپ نتاع لا سيباراسيون ولا نتاع لانديبوندونس دي زيكزارسيس. يعني ان كل اكزرسيس كونطابل، يعني كل عام خص نحسبوا عليه لي برودوي ولي شارج نتاعو، يعني تاع عام ما ندخلو فيه لي برودوي ولي شارج نتاع واحد العام اخر. يعني شنو غادي نديرو احنا ديجا باش حسبنا لو ريزولتا، درنا توتال برودوي موان توتال شارج باش نحسبوا لو ريزولتا كونطابل. ولكن باغمي لي شارج اللي نقصناهم من دوك لي برودوي باش حسبنا لو ريزولتا، كانوا لي شارج نتاع ليكزارسيس اللي جاي. علاش؟ لحقاش داك لو لو اللي شريناه النص نتاعو غادي نتوصلوا به حتى العام اللي جاي. يعني ان ديك لا شارج اللي دخلناها في ديك لو ريزولتا، يعني داك النص نتاع لو لو دو ماتيير بروميير، خص نعاودو نردوه يعني نديرو له لا ريانتيغراسيون لحقاش ما عنده حتى علاقه بهاد ليكزارسيس، يعني نتوصلوا به حتى ليكزارسيس اللي جاي. داكشي علاش غادي نديرو لا ريانتيغراسيون نتاع لا مواتيي ديال هاد لو مونطون هذا. ها هي ريانتيغراسيون تاع 45000 درهم مقسوم على زوج هي 22500، هي اللي درناها هنا. نقراو l'observation. Les achats constituent des charges déductibles à condition qu'ils soient livrés au cours de l'exercice. C'est ce que l'on appelle principe de séparation des exercices. يعني أن les achats bien sûr هما des charges les déductibles، يعني كنقصوهم من les produits، ولكن خص دوك les achats اللي درناهم خص يكونوا ليفري في داك لوكزيرسيس اللي نحسبوا له لو ريزولتا نتاعو. بالنسبه لو دوزيام élément اللي كان عندنا، قالوا لنا avance de 12000 dirhams versé en espèces à un fournisseur sur une commande de fourniture à livrer en février 2017. l'avance هي ماشي شارج. خصنا نعرفوا هاد القضيه، خصنا نفرقوا ما بين لي كونت نتاع لو بيلون من واحد حتى لخمسة، ولي كونت نتاع سي بي سي اللي جينيرالمون كنستعملو حنايا 6 و 7، لي كونت ديال لي شارج ونتاع برودوي اللي هو لو كونت 7. لافونس هي ماشي كونت نتاع سي بي سي ولكن نتاع لو بيلون. داكشي علاش لافونس ما خصهاش كاع تكون بارمي لي شارج ولا بارمي البرودوي، يعني ما خصناش كاع نكونطابيليزيو واحد لافونس لي فيرسي parmi les charges ou l'avance les reçus parmi les produits. لحقاش avance راها غير تسبيق، يعني ما شارج ما برودوي، هي c'est un compte de bilan. داكشي علاش غادي نديرو لا réintégration نتاع لو مونطون توتال اللي كان عندنا هو 12000 dirhams. Donc observation, l'avance représente une créance sur fournisseur à comptabiliser dans un compte de bilan. Les هو fournisseur avance et à compte. بالنسبة le troisième élément, عندنا salaire annuel du fondateur de la société actionnaire majoritaire et président directeur général اللي هو 265 000 dirhams. Donc le salaire du moment où كيقولوا لنا ان داك لو salaire راه correspond à un travail effectif، يعني ديك لا rémunération، يعني كتكون rémunération على داك لو travail اللي كيديرو داك l'individu au sein de la société. donc داك لو salaire c'est un élément déductible، يعني ما كنديرو والو du moment باش حسبنا لو ريزولتا كونطابل درنا توتال برودوي موان توتال شارج. بما ان داك لو سالير
هو واحد لا ريمونيراسيون اللي كتكون على واحد لو ترافاي افيكتيف دارو واحد لو بيرسونيل او سان دو لا سوسيتي. دونك هنا ما نديرو اوكان تريتمون. بالنسبه الكاتريام élément هما لي جوتون دو بريزونس. قالوا لنا جوتون دو بريزونس فيرسي او ممبر دو كونساي d'administration 27 850 dirhams. Les jetons de présence sont la rémunération des membres du conseil d'administration de la société. Donc les jetons de présence, galonna l'observation, constituent une rémunération des membres du conseil d'administration de la société qui constitue donc une charge fiscalement déductible. Donc, bien les jetons de présence ont une rémunération, le salaire des membres du conseil d'administration. Donc, c'est un élément les admis en déduction de la fiscalité. Le cinquième élément, un intérêt sur découvert bancaire d'un montant de 13 430 dirhams. Donc les intérêts sur les découverts bancaires sont déductibles sans limitation, donc aucun traitement à faire. Les intérêts كنديرهم في اطار les charges تاع la société. La société qui a des charges خصها تخلصهم par exemple. كتمشي دير l'emprunt bancaire. هنايا كنهضروا على لي ديكوفير اللي كيكونوا دي زوبران ا كور تيرم. دونك كتجبد من لو كونت نتاعها اكثر ما كاين في لو كونت نتاعها. هادشي كيوصلها باش انها دير ديكوفير بونكير، يعني كيكون لو كونت نتاعها بلو موا. هاد لي زانتيغي اللي كيتحسبوا على لي ديكوفير بونكير كيكونوا ادمي اون ديدكسيون في لا فيسكاليتي. L'élément suivant, prime annuelle d'assurance accident de travail, 7865 dirhams. Donc les primes d'assurance des accidents de travail constituent une charge déductible, donc rien à faire. Achat de fournitures de bureaux comptabilisés pour leur montant TTC, 25 800 dirhams. Les charges de la société qui sont déductibles, par exemple les achats ديال les matières premières, les achats ديال la marchandise, les achats ديال les fournitures de bureau qui sont déductibles à condition que dès que la charge ou dès que les achats ça تكون livré au cours de l'exercice. C'est-à-dire la condition اللي شفناها في l'exemple اللي شفناه في la diapo اللي فاتت. ولا كونديسيون الثانيه خص يكون كونتابيليزي بلو مونطون اور تاكس، يعني لا تي في ا ما خصهاش تكون محسوبه عليه، لحقاش لا تي في ا كتكون الا كانت تي في ا ديدكتيبل، يعني الا درناها على واحد لاشا كتكون كريونس فيزافي ليتا. الا كانت فاكتوري يعني على اون فونت كتكون دات فيزافي ليتا. يعني في كاع الحالات التي في ا غادي نحسبوها في ملي كنديروا لو تريتمون تاع تي في ا، نديروا تي في ا دو ولا كريدي دو تي في ا اللي كيساوي لنا bien évidemment TVA facturé moins les TVA récupérables moins crédit de TVA إذا كان عندنا. غادي نحسبوها ونشوفوا واش عندنا دات، يعني خصنا حنا نخلصوها إلا كانت TVA دو، ولا كريدي دو TVA يعني كريونس فيزافي ليتا هادي تردها لنا. يعني في كاع الحالات ديك لا TVA إلا كانت عندنا، إلا كان عندنا اكسيدون حنا غادي نخلصوه. إلا كان عندنا يعني لا ديفيرونس كانت نيجاتيف، يعني لا TVA فاكتوري صغير على لا TVA récupérable، دونك دو سو كا l'État nous doit واحد لو مونطون اللي غادي نديرو له لامبوتاسيون على لي تي في اللي جايين. يعني في كاع لي كا داك لو مونطون هذاك ما يشكل لا شارج لا برودوي. داكشي علاش غادي نحسبو حنايا نقبضوا لو مونطون نتاع لي زاشا دو فورنيتور اللي هو بيان ايفيدامون ديدكتيبل، ولكن بلو مونطون اور تاكس. حنا هاد لو مونطون هو تي تي سي، غادي نردوه اور تاكس، غادي نقبضوا لو مونطون ونقسموه على 1.2 هي هادي. غادي يعطينا لو مونطون اور تاكس. من بعد هاد لو مونطون اور تاكس نضربوه في 20% يعطينا لو مونطون تاع لا تي في اللي هو هذا. دونك هاد لو مونطون خص نديرو له لا غي انتيغراسيون، لحقاش ماشي ديدكتيبل، لحقاش ماشي اون شارج، ولكن هي سوا كريونس الا كان لو مونطون تاع لا تي في ريكوبيرابل كبر من لو مونطون تاع تي في فاكتوري، ولا كيكون دات الا كان لانفيرس، يعني لو مونطون تاع تي في فاكتوري كبر من لو مونطون تاع تي في دو. داكشي علاش كنديرو لا ريانتيغراسيون نتاع لا ديفيرونس اونتر لو مونطون تي تي سي و لو مونطون اور تاكس اللي هو في هاد لو كا 4300 درهم. هاهي réintégration. L'élément suivant est la majoration pour paiement tardif de la TVA du mois de février 760 dirhams. Donc, حنا ما خلصناش TVA في وقتها، donc l'état درت لنا واحد لا majoration
على لو بايمون تارديف يعني لو بايمون اون روتار نتاع لا تي في اللي المونطون تاعو 760 درهم. دونك سي اون شارج بالنسبه لينا، سي اون شارج نون كورونت. لي ماجوراسيون اي لي زاموند فيسكال سون اكسكلود لا ديدكسيون، يعني اي ماجوراسيون باغ اكزومبل على بايمون تارديف ولا اموند فيسكال هادو دي شارج نو كورونت، ولكن ما كيكونوش ادمي في لا فيسكاليتي بالنسبه لياس. داكشي علاش كنديروا لهم لا غي انتيغراسيون. دونك لو مونطون كامل اللي هو 760 درهم كنديروا له لا غي انتيغراسيون. Après, on a amortissement d'une voiture acquise le 3 avril 2016 à 532 000 dirhams TTC et mise à disposition du PDG. حنا كنعرفوا بلا ما لا باز ديال l'amortissement ne doit pas excéder 300 000 dirhams، يعني لو ماكسيموم تاع لا باز ديال l'amortissement هو 300 ألف درهم، وحنا لو مونطون نتاع لا فواتور هو 532 ألف درهم. يعني ليكسيدون نتاع لامورتيسمون خصو يكون نديرو له لا ريانتيغراسيون. حنا حسبنا لامورتيسمون على هاد لا باز، ولكن كاين دي ليميتاسيون ا ريسبكتي. لا ليميتاسيون الاولى هي 300 الف درهم هي لا باز. دونك لا دوتاسيون كونطابيليزي اللي كانت عندنا هي 106,400 درهم، ولكن لا دوتاسيون اللي ديدكتيبل هي 300 ألف درهم في 20% في 9 على 12. يعني لا باز لو ماكسيموم اللي هو لا باز تاع 300 ألف درهم في 20% لو طو دامورتيسمون في 9 على 12، لحقاش شرينا هاد اللوطو في لو موا دافريل. دونك من الموا دافريل حتى لو موا ديسمبر دونك 9 هتعطينا 45,000 درهم. دونك لا ديفيرونس اونتر لا دوتاسيون كونطابيليزي اللي هي 106,400 درهم ولا لا دوتاسيون اللي ادمي اون ديدكسيون اللي هي هذه اللي حسبناها 45,000 درهم هي 61,400. خصنا نديرو لها لا غي انتيغراسيون لحقاش ماشي ادمي اون ديدكسيون في لا فيسكاليتي. دونك هاي من بعد نديرو توتال نتاع لي غي انتيغراسيون والتوتال نتاع les déductions. Donc total تاع les réintégrations عطاتنا 342,785 درهم، والتوتال تاع les déductions هي 60,520 درهم. Donc le résultat fiscal correspond au total des réintégrations moins total des déductions. يعني كنقبضوا le total تاع la réintégration نقسم لهم total تاع les déductions تعطينا le résultat fiscal. هذا هو le passage من le résultat comptable le résultat fiscal. في هذا لو كا هذه عندنا total نتاع les réintégrations عطانا 342,785، نقصنا منه توتال نتاع لي ديدكسيون اللي هو 60,520، عطانا واحد لو ريزولتا فيسكال نتاع 282,265 درهم. نشوفوا لا دوزيام كيسيون اللي قالوا لنا كالكولي لامبو ا بي، نديروا لو كالكول تاع لامبو ا بي. دونك لياس كتساوي لنا لو ريزولتا فيسكال اللي حسبناها اللي هي اون لوكيرونس 282,265 نضربوها في 10% لحقاش ديجا شفنا في ليكسبليكاسيون تاع لو كور داك لو باغيم نتاع ليوتو. دونك 10% عطاتنا 28,226.5 درهم. ولكن لا كوتيزاسيون مينيمال دائما لا سوسيتي عندها واحد لا كوتيزاسيون اللي كتكون مينيمال، يعني كلكو سوا لياس الا كان داك لياس اللي حسباتو لقاتو صغر من لا كوتيزاسيون مينيمال تاعها خص تخلص لا كوتيزاسيون مينيمال واخا لياس صغر من هاد لا كوتيزاسيون تاعها. دونك كلكو سوا لامبو اللي حسباتو الا كان صغر من لا كوتيزاسيون مينيمال دونك دون سو كالا داك لامبو ما ولاش اون ريفيرونس بالنسبه ليها، دونك غيتخلص لا كوتيزاسيون مينيمال اللي كتساوي في هاد لوكا هذا. الى ولينا لي نونسي تاع ليكزارسيس عندنا لي فونت 12,450,000 درهم، نزيدو عليهم لي زانتيغي، ولكن في هاد لو كا لي زانتيغي خص يكونوا بروت ماشي نات لحقاش قلنا لي زانتيغي سوبيس اون روتوني ا لا سورس نتاع 20%. دونك خص نحسبوا حنايا لو مونطون كامل لو مونطون بروت باش نحسبوه غادي نقبضوا لو مونطون نات هو هذا. الى ولينا لي نونسي تلقاو لي زانتيغي نات 67,300 درهم نحولوه لو مونطون بروت.
حنا كنعرفوا بلا ما هاد لو مونطون راه نات يعني كيشكل 80% من لو مونطون بروت. دونك il suffit de diviser ce montant par 0,8 يعني 80% غيعطينا لو مونطون بروت. من بعد هاد لو توتال هذا كنضربوه في 0.5% عطينا لا كوتيزاسيون مينيمال تاع 61671 درهم. دونك هذه هي لا remarque على les intérêts. Donc les intérêts et les autres revenus de placement subissent une retenue à la source de 20% au titre de l'impôt sur les sociétés. Cette retenue n'est pas libératoire de l'impôt. Ils sont donc imposables à l'IS et à la CM, cotisation minimale, à raison de leur montant brut. Dans ce cas, le montant brut des intérêts هو le montant net اللي كان عندنا في l'énoncé هو هذا ونقسموه على 0.8 يعني 80% عطينا لو مونطون بروت اللي هو 84125 درهم. دونك الا شفنا هنايا غنتلاقاو لو مونطون تاع الياس اللي هو هذا 28226.5 درهم inférieur au montant تاع لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هو 61671 درهم. دونك l'impôt dû correspond au montant de la cotisation minimale. يعني هذا هو اللي غادي تخلصوا لا سوسيتي غارنتو الاسا. ولكن خص ناخذ بعين الاعتبار لي زامبوتاسيون اللي عندنا. اول امبوتاسيون هي لا روتوني ا لا سورس. ديجا حنايا حسبنا قلنا واحد لا روتوني ا لا سورس من لي زانتيري. دونك هاد لي زانتيري هما نت قلنا منهم 20% لحقاش هاد لو مونطون ما هو الا 80% من لو مونطون تاع لي زانتيري بروت. دونك لا روتوني ا لا سورس خص نقلعوها لحقاش ديجا كتسمى روتوني ا لا سورس قلعوا لامبو ا لا سورس يعني قبل ما نحسبوا حنا كاع لو ريزولتا نتاعنا. دونك باش نيفيتيو لا دوبل امبوزيسيون خص نقصوا ديك لا روتوني ا لا سورس لحقاش ديجا راه داتها لنا ليطا قبل ما نحسبوا كاع لو ريزولتا فيسكال. داكشي علاش غادي نمشيو لهاد لو مونطون هذا اللي هو لو مونطون تاع لي زانتيري نت عندنا 67300 هذا مونطون نت باش نحولوه للبروت قلنا نقسموا على 80% غادي يعطينا مونطون بروت هي هاد لوبيراسيون اللي درناها هنايا. غادي نقبضوا من بعد لو مونطون بروت اللي هو هذا 84125 ونقصوا منه لو مونطون نات اللي هو 66300 هو هذا. دونك البروت نقصوا منه النات تعطينا لو مونطون تاع لا روتوني ا لا سورس اللي كتساوي 16825 هي هذه. دونك امبوتاسيون الاولى قبضنا لو مونطون تاع لا كوتيزاسيون مينيمال نقصنا منه لو مونطون اللي ديجا خلصناه او تيتر دو لا روتوني ا لا سورس عطاتنا بقاتنا 44846 درهم. من بعد نديرو لامبوتاسيون دي زاكونت بروفيزيونال. الا ولينا لينونسي قالوا لنا بلا ما هاد لا سوسيتي غاردن تول ديجا خلصت او كور دو 2016 واحد لو مونطون كي كوريسبون زاكونت بروفيزيونال ديال 144350 درهم. دونك حتى هاد لو مونطون خصنا ناخذوه بعين الاعتبار ونديروا له لامبوتاسيون. هذا ديجا خلصناه وها واش خصنا نخلصو اون فري. دونك غادي نقصوا هادشي اللي خلصناه عطاتنا ناقص 100504 درهم. دونك حنا رانا نسالو للدوله هاد لو مونطون لحقاش عطينا لها في لي زاكونت بروفيزيونال كثر من داك لامبو réel اللي حسبناه من بعد. Donc, le montant de l'impôt versé sous forme d'acompte au cours de l'exercice dépasse celui de l'impôt effectivement dû par la société. L'excédent d'impôt payé sera imputé sur les acomptes provisionnels à acquitter au cours de l'exercice 2017. يعني أن داك le montant اللي versé au titre des acomptes provisionnels كبر من le montant effectivement dû يعني كبر من لو مونطون نتاع لامبو اللي كان خص لا سوسيتي تخلصو. داك ليكسيدون الدوله ما غاديش ترد لك الفلوس ولكن داك الفلوس اللي كتسالهم لها من بعد غادي دير لهم لامبوتاسيون على لي زيكزارسيس اللي جايين واول اكزرسيس هو 2017. دونك في 2017 غادي نخلصوا دي زاكونت بروفيزيونيل يعني 4 تاع المرات على لو مونطون نتاع لامبو اللي حسبناه في 2016. لقينا المونطون هو 61671 هو لو مونطون تاع لي كوتيزاسيون مينيمال. غادي نقسموه على 4 باش نعرفوا لا كونت بروفيزيونيل نتاع شاك تريمستر. يعني شاك تريمستر غادي نبقاو فيرسيو نورمالمون هاد لو مونطون للدوله ولكن حنايا ديجا كنسالو لها واحد لو مونطون لحقاش
لقينا بلا لا ديفيرونس ما بين لامبو افيكتيفمون دو ولي زاكونت بروفيزيونال لقيناه نيجاتيف. دونك حنايا رانا كنسالو للدوله واحد لو مونطون اللي غادي نديرو له لامبوتاسيون على لي زاكونت بروفيزيونال تاع 2017. دونك غادي نستعنوا بواحد لو طابلو بحال هكا. لاكونت بروفيزيونال الاول عندنا غادي يكون بلو تار لو 31 3 2017 اللي المونطون تاعو هو هذا، لحقاش حنا قبضنا لا كوتيزاسيون مينيمال يعني لامبو افيكتيفمون دو وقسمناها على 4 هي لا ريفيرونس تاع العام تاع 2017. دونك عطاتنا 15417.75 درهم، هي اللي خص نفيرسيوها او بلو تار لو 31 3 2017. ولكن حنا كنسالو للدوله واحد لو مونطون تاع 100,000 اللي خص تردونا، ولكن قلنا الدوله ما كتردش. دونك غادي نديرو لامبوتاسيون على داك لو مونطون. دونك بما اننا كنسالو لها 100,000 يعني اكثر من هذا لو مونطون، دونك ما غادي نفيرسيو لها حتى حاجه. كذلك بالنسبه لاكونت الثاني نفس لو مونطون، وبما اننا نسالو لها عاد اكثر من هذا لو مونطون دونك ما نفيرسيو لها حتى حاجه في لو موا 6. في لو تروازيام اكونت بروفيزيونال كذلك نفس لو مونطون، لحقاش كنقبضوا لو مونطون قسموه على 4 تما نفس لاكونت. رانا عاد كنسالو للدوله لحقاش حنا كنا كنسالو لها 100,000 وهي كتسنى غير 61,000 في لي زاكونت. دونك نورمالمون ما غادي ما نفيرسيو لها حتى درهم، لحقاش ديجا حنا كنسالو لها اكثر من لو مونطون تاع لي زاكونت بروفيزيونال. داكشي علاش لو غوليكا بايي هو زيرو في كاع لي تريمستر، لحقاش حنا كنا كنسالو لها اكثر من لو مونطون تاع لي زاكونت بروفيزيونال. اون بلوس هادي تبقى لنا يبقى لنا واحد ليكسيدون نتاع 100,504 نقصنا منه 61,671، يعني لو مونطون تاع داكشي اللي كنا كنسالو للدوله 100,504 درهم، نقصنا منه لو مونطون تاع لي زاكونت اللي كان خصنا نفيرسيوه للدوله. داكشي علاش بما ان هاد لو مونطون كبر من لي زاكونت بروفيزيونال دونك ما فيرسينا حتى درهم. اون بلوس بقينا عاد نسالو للدوله 38,833 درهم اللي هادي نديرو لامبوتاسيون في ليكزارسيس اللي جاي نتاع 2018.